بيش هذا الماعون؟ ماعون 6. أسعار السمك اليوم الجري ب1500، السمتي اليوم ب6، البرعاش 6.5، بس كيلو ب13 اليوم. عندنا جري ب1500، عندنا شبوط، عندنا قطان، عندنا سمتي، هذا أسعاره اليوم ب10. القطان مشط مالنا كيلو ب6.5، هذا شبوط مال ست، هذا البيز مال ست، جري مال جنوب. يا اهلا وسهلا. الجري ب4 على النفر، عندنا الكارب السمتي ب6، وعندنا البز ب8، عندنا حلوله وبيض يسمونه حلوله وكافيار حبيبي الغالي ب6 الماعون، واكو مشكل ب6 حسب ما يطلب المستمع المشاهد.